اي عندك لسه قاعد حتى الحين ولا تنامن. هلا والله بالشباب بنات، وياكم مصطفى وغيم. طبعا غيم ضيف لازم نرحب به ونسمع على صفقة. نورت القناة. اليوم راح نسوي لكم فيديو تحدي الضحك. غيم، يعني انت بقناته تحكي؟ لازم افرض رايي يعني ونفسي وراح يكون اكو جزء لاخ يم غيم. شوفوا اليوم التحدي مالتي تعرفوه انتم بالمي، اما هو يحب الطحين. انا احب كل شيء صعب، كل شيء صعب وكل شيء بيه مغامرة احبه. هذا الجزء راح يكون بقناته، الجزء الثاني بقناه غيم، راح تلقون الرابط بالوصف. شنو هذا فيديو تقدرون تعتبروه ترحيبي بغيم بعالم اليوتيوب. قرر يختار افضل YouTuber، مو صحيح؟ طبعا صح. قرر يختار افضل YouTuber عراقي على اليوتيوب يصور وياه، فقال لي ممكن اصور وياك؟ فقلت صحيح، انا قلت له ممكن اصور وياك وترجيته وقلت له please. توسل بي يعني كل شوية. شوف هو وعدني وعد، سولف شنو الوعد؟ اتفقت وياه، قلت له اذا المتابعين مالتك يحطون لايكات 30,000 like على الفيديو مالتي اللي راح يكون الرابط مالته بال description. شلون تعرف الوصف. جديد على اليوتيوب؟ قول الوصف. لا description، يلا. subscribe subscribe. subscribe. اذا توصلون المقطع مالتي 30,000 like اجيب له هديه وعلى هالشارب. ما عندك شارب، بس اريد هديه هاي قدام العالم. هذا انا الفيديو حلفت يبقى مدى والله. الحياة. والله الفيديو مالتي اللي بقناتي اذا يوصل 30,000 like اجيب لك هديه. يلا شباب لا تقصرون، وعد. محتاج هدايا والله. بس ترى راح تخسر ترى. لا ما اخسر، انت غير راح تظل تتفي. بس نشوف ترى تفريج يعني مو لا حبيبي كل واحد حتى لو ابو حيجي ابيك في الصفر. عشت. زعلقت. يلا اشرب اشرب هواي. يلا. I watch for the devil. It's a Rolls Royce and they come with umbrellas. 2018 and that Porsche Corolla. Go شلون طار reaction سوى هيك شنو؟ هسه شنو راح تاكل؟ شنو؟ ما ضحكت انا، ما ضحكت. بس هاي مرة واحدة ضحكت والله، بس مرة واحدة. هذا فرق. ابني عندك لسه قاعد حتى الحين ولا تنامن. يا شباب ابو خدمة، انت صدق تحكي؟ هسه هذا تنمر هذا لو شنو؟ طلع ماي من خشمي. والله تنمر هذا. بعدين شنو سويت بيه؟ شنو؟ قبل لفك شو اللي ابغى ما ادري انت تشوف ليش فيديوهات. حتى بالكاميرا طفى. انا انسان تافه اضحك على كل شيء. ليش هيك يحكي؟ هاي هو هيك يحكي لو شنو؟ بس دي احسان شعله يعني والله سهل. هسه اشرب. راح اسوي هيك. حتى لا تبخني، حتى لا تبخني والله تعال. تستاهل بختي انا هسه. السلام عليكم يا بنات، ارسلوا صوركم بالخاص بخطب لولدي، انا امي ترى. مو مضحك بس صرت ابغى عليك والله. لا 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 لا، لا مو بهاي الطريقة عليك الله. لا لا. تسوي؟ انت تسوي؟ زين ليش بخت علي؟ ترى ما يضحك. مو لان حتى ماكو ابتسامه يعني. لان هذا كان اخر فيديو فبخيت عليك. لا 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 لا، تعال تعال. سكتت سكتت. وقعتني وقعتني. خلاص خلاص، خلينا نشغل. يلا. خلاص خلاص. تعال شوف، يلا شوف. ابو بولي، تعال هنا، تعال هنا، شوف مالتك بالجامعة. لا شباب، احنا اذا نستمر انا غيم هيجي يمكن نتعارك والله. نحرق الحاسبه، نحرق الغرفه. ليش لبسز يعني؟ ليش؟ انا ضيفك، المفروض تقدرني وتموت. يا معلم، شو قدرني؟ لازم تخليني افوزك. لا عمي، شو يعني تبي قدرني؟ ارضك جمهورك. هسه بالجزء الثاني بقناتك ادخل حيفك. لا، انا راح ادمرك. انا ترى شباب راح نلعب بالطحين، يعني اخاف هو بالمي، مي ومال cute، هذا طحين. يلا. زين. okay. ومره بنحط طحين بيضه بالمايكرويف، تفتر هيك تصير كيكه. صح، معلومات. كيكة. لا والله، هسه انت حتجلدني والله. لا، انا اخذ حتى امهدك للعذاب اللي راح يصير معك. يعني راح احط لك mask مال طحين. يلا، ترى انت إيه. همين حتحط mask. من يقول اصلا، من يقول؟ انت فاشل اصلا تحت الضحك. فاشل وانه فاشل. okay يا شباب، لهنا وصلت الفيديو. لا تنسون like واشتراك، الجزء الثاني بقناه غيم. انا اقف، انا بالنسبه لي انا متابع فيديوهاتك كلهن، وعندك اللايكات بالفيديوهات 70,000، 60,000، 50,000، مو؟ ايه صحيح. صح. انا اريد هذا الفيديو يوصل، هذا الفيديو اريده يوصل 90,000 like. سهل، ما طول عندنا انا ضيف. موجود قصدك. لا، ما طول عندنا ضيف، احنا نكرم الضيوف، نجيب اللايكات اللي تريدها. لا مو يكرمون، هم لين راح يحبوني. انا شوف هاي البنيه علقت لي، شوف هاي، شوف تعرف؟ هي ما بدون الله، لا لا. okay يا شباب، وصلنا. 90,000 like على هذا المقطع. أنت ليش ما تخليني احكي؟ زين، سؤال بس لحظه، انا قلت لك اذا يجيبون 30,000 like اجيب لك هديه، اذا إيه. يجيبون 90,000 like ايش تجيب لي؟ انا قنوع، انا قنوع. على لسانك. انا قنوع، انا هديتي ببطني، اريد تعزمني بمطعم. ما يخالف. بس المطعم هذا نصور بيه vlog، اسوي لك بيه تحدي. ما يخالف. okay؟ هذا هو. متفقين؟ متفقين. شباب، كلكم حطوا like، خلينا نوصل 90,000 like. okay، ممكن احكي هسه؟ يلا. طبعا سويت له فضل والله العظيم. يعني اذا انا موجود يعني، طبعا ما اسمع. لا افرح، انا ممكن انهي الفيديو لان قناتي هاي ممكن. انا اعتذر، يعني طبعا ممكن احب اتلاطف وياكم واغير جو وهيك، فانا اسف. ممكن انهي الفيديو بقناتي. بس انت كلش حلو صراحه، ونيالكم على بالصوف. يا اخي الثوار ذاكرهك واحبك، يعني ما تخليني احكي. لا، انا ما أحب. okay يا شباب، لهنا وصلت الفيديو، اتمنى الفيديو عجبكم. كان اخوكم مصطفى الغيم. غيم. نلقاكم على جديد ان شاء الله، مع السلامه. bye bye.